السلام عليكم. واش راكم مبروك؟ اليوم غادي نشارك معكم شباكيه من اروع الشباكيه، فنه هشيشه وكتذوب في الفم وما فيها التقرميشه لا والو، كتحطيها في فمك معلكه وكتذوب في الفم ومقومه، وداكشي ما غالياش وفي نفس الوقت رخيصه وفي نفس الوقت بنينه. جرب عاد حكم. هذه كوموند ديال واحد الصديقه ديالي درت ليا في رمضان، علاش لا، وحتى هي طلباتني صوبت ليها 2 كيلو معايا. المهم غادي نشارك معكم جميع المقادير، ونحاول نختصر لكم في المقادير باش ما نطولش عليكم لا فيديو. هانتوما كي كتشوفوا تبارك الله شيشه فتيه معلكه. عندي في المقادير كيلو ونص ديال الطحين. انا عندي في القصعه عندي 2 معالق كبار عامرين مزيان ديال القرفه، عندي 2 معالق عامرين مزيان ديال النافع، 2 معالق كبار ديال حبه حلاوه، عندي 2 كيسان عامرين ديال العنبه ديال الجنجلان مليحه، 4 المعالق كبار حتى او 3 ديال الخل، شويه الخميره المعجونه، شويه قد الحميمصه. عندي خماره حمراء، عندي كاس ما بين زيت الروميه وزيت البلديه ديال العنبه، وعندي كاس عامر مزيان ديال الزبده. يعني انا استعملت لده ذوبتها كامله، خليت منها واحد 8 معالق صغيره ما كاملاش، وكاس ما بين الماء عادي وما بين الزهر، وشويه ديال روح الزهر، وشويه ديال قعقله وبسيبيسه، هذوك ما اختياريين، الا عندكم ما عندكمش ماشي مشكل. وصافي 2 كيسان عامر كما قلت لكم طحون مزيان ديال الدجنجلان ما طايبش، خضر ما طايبش، كنأكد عليها. وكنجمعها وكنخليها كندلكها مزيان، ماشي ندلكها مزيان يا ربي، غير نجمعها مزيان، ولكن تكون قاصحه مزيان، تكون قاصحه هذيك مزيان، كثرت منها بزاف، تكون قاصحه وخليها ترتاح واحد 10 دقائق ما كاملاش في الميكا. وكنجي كنطلقها، نتلوما اللي عندكم الوراقه تلقي في الوراقه، ما عندكمش الوراقه المهم تلقوها في فوق في الدلاك فوق الطبله ماشي مشكل، ولكن تكون قاصحه، تكون قاصحه بزاف ماشي شويه، ولكن كتخليو هذيك الشويه ترتاح في الميكا، هو اللي كيعاونها باش كتطلق شويه. هي اللي كانت مطلوقه بزاف غادي تعذبكم. وهنا كنكونوا جينا طلقناها، والتشبيك ديروا نتوما اي طريقه بغيتو في التشباك. انا درت لكم الطريقه ساهله، واخا الصراحه راه ما بانت ليش مزيان في التصوير، ولكن نتوما ديروا اسهل طريقه بانت لكم. انا تشاركت معكم هذه الطريقه، كديروا فيها 5 ديال الشراطي، وكديروا وحده على وحده، والثالثه كطويوها بوحده، وكتجمعوا ديال القنيتات وكتقلبوها، وكتجيكم ديك الدائره هكا الوسط بحال كيما نتوما كتشوفوا عندي. وهاد القنيتات اللي في الجناب بغيتي تحيدوهم بالموس حيدوهم، بغيتي تخليهم خليهم، ما كاينش مشكل، كتقطعوهم غير باش كيجي منظر ديالها حلو وصافي. اما هما الا بقاو راه من الاحسن ماشي مشكل. ها نتوما كندير 2 فوق 2، وداك الواحد كنقلبو من اللور، وكنجي لهنا كنجمع هاد القنيتات بجوج، كنجمعهم كنبرك عليهم كنضغط عليهم وكنقلبها. ها نتوما كيف كتشوفوا، راه اسهل طريقه درتها لكم للاخوات المبتدئات، وحتى اللي ماشي مبتدئات، علاش لا، كلنا كنتعلموا من بعضياتنا. هانتوما هاد القنيتات بغيتي تحيدوهم حيدوهم، بغيتي تخليهم خليهم، انا كنقطعهم كنحيدهم باش كيعطي داك المنظر ديالها، كتجي حلوه وزويونه. هانتوما كتشوفوا. ما تنساونيش عافاكم لي لايك، الله يجازيكم بخير، لي لايك لي لايك، الله يجازيكم بخير. هانتوما نعاود معكم وحده اخرى عاوتاني بطريقه وحده اخرى، كندير الطريقه الاخرى القديمه، كندير وحده فوق وحده فوق وحده 3، كنهز وحده كنحط وحده، وكنجي لك الجوج اللي بقاو لتحت كنجمع واحد حدا واحد وكنحطها بهذه الطريقه. هذه ساهله، هذه ما كنحيد لها لا جنيبات لا والو، كنخليها هكا، راه ملي كطيب راه كتبقى حتى هي في المنظر ديالها كيجي زوين. هانتوما بعد ما ساليتها كلها، نتوما عطاتني هاد 2 قصديرات ديال الفران، تبارك الله راه عطات تبارك الله. هانتوما ولكن ما نقول لكمش على المذاق ديالها كيف كيجي، مع داك النافع وحبه حلاوه، مع ديك شويه قعقله وبسيبيسه، هاد غير شاطوا ليا من هذه من الزميطه. وهنا جيت كنقلي، كنكون قليتها ما كنخليهاش حتى كترتاح ولا كتبات، انا بديت كنقلي في البلاصه. راه ممكن الا كنتي ما مسالياش بغيتي تخليها تبات تخليها تبات، ما كاينش مشكل، اما انا كنقليها في البلاصه وكنعسل. وهانتوما كتشوفوا ها هي تبارك الله زوينه، ولكن التصوير راه ما عطاهاش حقها، والله العظيم ما نقول لكم كيف جات في المنظر ديالها، جات المنظر ديالها زوين. وحتى اللون عطاتها واحد اللون في شكل، عطاتها واحد اللون ديالها بحال المحروقه، هي ما محروقه ما والو، جات ورديه، اللوين ديالها وردي وزوين. وما نتمنى كنتمنى ان شاء الله ما تنساونيش من لي لايك ومن البارطاج، وبارطاجيو لا فيديو مع العائله، واللي مازال ما اشترك عندي في القناه يشترك. والله العظيم اللي جات زوين وفتيه بتشهيتكم، غير ديروها وتجربوها راه. والعسل بالنسبه للعسل الاخوات راه عندي في القناه، تلقاو عندي في القناه طريقتها هي سهله وزوينه بدون تعقيدات. وما تنسونيش من لي لايك وبالتعاليق لكم الزوينه، وشكرا لكم بزاف على المتابعه.